السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نوريكم كيفاش نكتبوا ان رابور دو بروجي دو فان d'étude bien organisé و très simple. غادي نبداو اولا بلا باج دو غارد. لا باج دو غارد خصها تكون سامبل، ما فيهاش لي فوتو، ما فيهاش لي كولور. بالنسبه لا ميزون فورم غادي ندير لكم فيديو اخر. دابا غادي نوريكم لو كونتوني شنو خصنا نكتبوا هنا. هذه فيو جينيرال ديال لا باج دو غارد. غادي نوريكم دابا اون ديتاي شنو خصنا نكتبوا. غنبداو ب صراحة نسيت نقول لكم بأن هاد لو رابور دو ستاج خاص بالناس اللي غيدوزو في اون سوسيتي، في واحد لوزين. اولا غديروا لو لوغو ديال لونيفرسيتي وغتكتبوا لو نون دو لونيفرسيتي ديالكم هنايا اي ليكول. ثانيا غديروا لو لوغو ديال لونتربريز اللي درتو فيها لو ستاج اي لو نون دو لونتربريز. كنخليو هنا واحد لاسباس وكنجيو نكتبوا هنا ميموار دو بروجي دو فان ديتود. انا عطيتكم هنا غير دي فراز اكزومبلير، يعني تقدروا تبدلوهم. المهم هي لا فورم تكون بحال هكا. المهم كنكتبوا effectuer en vue d'obtenir le diplôme de. شوفوا نتوما اش من دبلوم عندكم، سواء دي يو تي، ليسانس، ماستر ولا انجينيور. كديروا اون، كتكتبوا لا فيليير ديالكم. هنايا كديروا sous le thème، يعني لو سوجي ديالكم كتكتبوا لو سوجي هنايا. et vous allez écrire puis soutenu ou la présenté par، كتكتبوا le nom. بالنسبة لا بارتي ديال l'encadrement كديروا encadré par. لو مينيموم نورمالمون خصهم يكونوا دو نون. علاش؟ خاص يكون لو نون ديال لو بروفيسور ديالكم في لونيفرسيتي اللي كيتسمى لونكادرون، و لو نون ديال لو ريسبونسابل ديالكم في لوزين يعني في لا سوسيتي كيتسمى ان باران دو ستاج. وهنا بطبيعة الحال لاني يونيفرسيتير. دائما كنفرقوا ما بين لا باج دو غارد والبديه ديال لو رابور باغ واحد لا باج بلونش كتخلوها خاويه وكدوز ديريكتومون لي ريميرسيومون. بالنسبه لي ريميرسيومون الباراغراف الاولى كتكون غالبا ريميرسيومون لداك الشخص او لا ديك لونيفرسيتي، سواء لقات لكم ستاج او لا ريسبونسابل في هذاك في لا سوسيتي لقى لكم ستاج، كتوجهوا لهم لي ريميرسيومون هنايا. بلس كيكونوا 2 à 3 بيرسون مثلا اللي عاونوكم في لو ستاج كديروا هنا لي ريميرسيومون. مثلا الاول كتهضروا مثلا على البروف ديالكم في لونيفرسيتي، ثاني مثلا لو باران دو ستاج، ثالث واحد لا بيرسون اخرى اللي عاونتكم. وغالبا هكا نخلي واحد لا باراغراف الاخرى كان اون ريميرسي الناس زعما لي زومبلويي لي زوبيراتور في لو سيرفيس، يعني في لا سوسيتي اللي عاونوكم، اللي عطاوكم اكسي لانفورماسيون لي رابور القدام. المهم شي حاجه بحال هكا. المهم عطيتكم هنا جوست ان اكزومبل واحد الباراغراف. غندوزو ديريكتومون الريزومي. الريزومي عطيتكم هنا ان اكزومبل. في لو بروميير باراغراف شنو خصنا نكتبو؟ خصنا نعرفو بعدا le sujet fin d'art. Ce manuscrit constitue un rapport de projet de fin d'études que s'est déroulé au sein de l'entreprise فلانية. تكتبوا l'entreprise ou le service اللي خدمتو فيه. Et puis تقدروا تكتبوا مثلا que ce projet, que ce poste que j'ai occupé s'intègre dans، يعني le nom de projet ديالكم شنو le projet ديالكم. وتقدروا تزيدوا واحد لا phrase ou bien deux phrases تهضروا على l'objectif de projet en général. لي دو باراغراف اللي بقاو ولا باراغراف وحده اللي بقات كتهضروا على لي زوبجيكتيف بواحد شويه لو ديتاي ولا ريزولتا ولا لا فالور اجوتي اللي درتي. غالبا لي زونيفرسيتي حاليا يعني مؤخرا ولاو كيطلبوا لا تراديكسيون. خاصك دير الريزومي بالفرنسيه والانجليزيه وبعض المرات حتى اللغه العربيه، يعني كديروا ريزومي ابستراكت وملخص. كندوزو دابا لو سومير. لو سومير يعني بالنسبه لي انا من الاحسن خصكم تجينيريوه اوتوماتيكمون. يعني هاد كتشوف كيما كتشوفوا لا فورم كتكون بيان بريزونطي بيان اورغانيزي. الا بغيتو ندير لكم واحد الفيديو خاص على لو سومير كيفاش نصايبوه. غادي نوريكم دابا لا ستركتور ديال لو رابور. لا ستركتور دو رابور فين غادي تبان؟ غتباينه في لانتروداكسيون جينيرال. لانتروداكسيون جينيرال كتكتب واحد الباراغراف الاولى كتب هنا ايتا دار. ايتا دار بحال تقولوا شنو اللي لقيتيو في لا ليتيراتور، يعني شنو قلبتو مثلا في لي رابور القدام، قلبتو سوغ انترنت، يعني بحثتو شويه على لو سوجي ديالكم وكتكتبوا هنايا واحد لانتروداكسيون اون بتيت انتروداكسيون عليه على لو سوجي. وكتقولوا مثلا
بما انكم عرفتوا هذاك لو مو كلي سورتو لو مو كلي اللي في السوجي ديالكم كتقولوا que c'est dans cette perspective que s'inscrit notre projet de fin d'études qui concerne كذا وكذا. Et puis كتعطي واحد une introduction très courte sur les notions essentielles dans le sujet. مثلا le sujet ديالكم كيتكون من ثلاثه les notions مهمين اللي غتخدموا عليهم، كديروا شي 3 ولا 4 فراز عليهم. وهنا كتزيدوا مثلا، هنا كنعطيكم غير امثله، يعني تقدروا تنقصوا تقدروا تزيدوا على هذا الشيء. كتكتبوا مثلا لوبجيكتيف دو، مثلا تهضروا على نوسيون برينسيبال، لا نوسيون برينسيبال اللي كتهمكم في لو سوجي، تكتبوا عليها هنا واحد 2 فراز. وهذه مهمه كنفضل انكم ديروها. اون افي كتهضروا بيسكو هضرتوا على لا نوسيون اسونسيال في لو سوجي ديالكم، كتهضروا كيفاش كتعامل لونتربريز اللي كدوزوا فيها نتوما لو ستاج مع هذا لو سوجي، l'engagement de l'entreprise à l'égard de ce sujet. وهنا كتبدا la structure de sujet. Au cours de mon projet, ma première mission était كتكتبوا le premier tâche مثلا première tâche, deuxième tâche et les autres tâches ou bien les autres perspectives. Ce manuscrit est constitué de تشوفوا شحال ديال les chapitres عندكم. مثلا عطيتكم هنا des exemples 4 chapitres. Chapitre الاولى elle est consacrée لاش la description de l'entreprise دائما هذه. Deuxième chapitre تهضروا مثلا une description générale على le service بالضبط اللي خدمتو فيه. Troisième chapitre مثلا كتريتيو le premier volet du sujet، la structure كيفاش غنخدم هذا لو سوجي، شنو هما لي زوتي اللي غادي نستعمل باش نحل هذا المشكل مثلا كاين في الوزين وهذا وفي الاخر واحد لوبجيكتيف. هاد لي زوبجيكتيف هما اللي غادي تعطيو الحلول ديالهم في لو شابيتر 4. يعني شابيتر 4 كتهضروا كديروا اون ايتود ديتايي زائد لي ريزولطا زائد شنو لا فالور اجوتي اللي عطيتي لهاد لو سوجي. كندوزو لو بروميير شابيتر، كديروا مثلا هنا واحد لاباج كامله كتكتبوا فيها شابيتر 1 ديسكريبسيون دو لونتربريز. لا ديسكريبسيون دو لونتربريز يعني ما ديروش فيها بزاف ديال لي باج، مثلا اون انتروداكسيون كما قلت ماكسيموم محددين شنو هما لي زاكتيفيتي دو لونتربريز اون جينيرال، ماشي بالضبط داكشي اللي انا خدام عليه. شنو هما مثلا لي ديفيزيون دو لونتربريز، بطبيعه الحال شاك اونتربريز شاك سوسيتي يكونوا فيها دي زاتولي اللي كيكونوا هما اللي واقفه عليهم لونتربريز. كديروا اون جينيرال اشنا هما لي زاكتيفيتي اللي لي زاكتيفيتي ديال هاد لي ديفيزيون. نقدروا نزيدوا هاد لا سيكسيون اللي كتهضر على البيرسبكتيف سور لا كرواسونس دو لونتربريز سميتها والامبليكاسيون ديالها على داكشي اللي كتخدموا عليه، بحال كيف ما هضرنا قبيله، يعني لونغاجمون ديال لونتربريز فيزافي هاد لو سوجي اللي غتخدموا عليه. سالينا من شابيتر الاولى ندوزو شابيتر الثاني لا ديسكريبسيون ديال لو سيرفيس. فين دوزتي لو ستاج بالضبط، يعني كنعطيو هنا واحد لا ديسكريبسيون كدير اون انتروداكسيون كدير فيها لو ديتاي نيسيسير، لو ديتاي اللي خصك تهضر عليه باش يعرفوك الناس من بعد اشنو علاش غادي تخدم. مثلا نقدروا نزيدو ان سو تيتر ديال لي كاركتيرستيك او بيان لو فونكسيونمون ديال لاتوليي ولا لو سيرفيس اللي خدمت به، لي بروسيدي اللي كخدموا فيهم اللي في هذاك لو سيرفيس، سورتو اللي كتهمكم نتوما اللي كتهم لو سوجي ديالكم. هنا تقدروا ديروا من 5 ا 8 باج لحقاش كيف ما قلت خصكم تعرفوا بلو سيرفيس. وضروري تزيدوا واحد لا كونكلوزيون، تقولوا اشنو قلت بالضبط في هاد لو شابيتر وشنو مازال غادي ندير من بعد. هنا عطيتكم ان اكزامبل. ندوزو لو troisième chapitre. لو troisième chapitre تاعو مهم اللي كتعطي فيه لا ستركتور دو فوتر سوجي ولا فوتر بروجي. بمعنى مثلا كنبداو بلو سوجي، كنعطيو لي زوبجيكتيف دو نوتر بروجي ولا نوتر سوجي، وهنا لو بروبليم كلي اشنو المشكل بالضبط اللي غادي تريتيو. من بعد غنهضروا على لي زوتي اوتيليزي، اشنو من اوتي استعملت، واش خدمت بان لوجيسيال ولا على حساب شاك سوجي اشنو استعملت بور كو جو تريت هاد لو سوجي. هنا زدت هاد كارتوغرافي لو بروسيسوس. الكارتوغرافي البروسيسوس يعني كتعطيو بحال واحد الخريطه ديال لو بروسيسوس اولا ديال لو سوجي ديالكم، اشنا هما لي زونطري وشنا هو لو فون ديال لو سوجي، بوي شنو بغيتي دير من بعد لي سورتي. هنا كما قلت لكم كنديروا مثلا اون كونكلوزيون.
ندوزو لو quatrième chapitre. Le quatrième chapitre هو اللي غادي يكون traiter le sujet de façon très détaillée. يعني هنا ما قدرتش نعطي بالضبط لا structure لحقاش هاد لا بارتي غتكون ولا هاد الشابيتر غيكون سبيسيفيك بور شاك بيرسون، يعني سبيسيفيك لشاك سوجي. غير ان ضروري تعطيو ليسونسييل ولو ديتاي خصكم ديسكوتيو مزيان. مثلا si vous allez étudier مثلا لا كاليتي ديال واحد البرودوي فينال فواحد لا chaîne، il faut discuter مثلا لي بروبليم اللي كاينين في هذيك لا chaîne، في هذيك لاتولي، لي ديسفونكسيونمون، شنو هما لي سوليسيون اللي عطيتو، شنو هما comment vous allez mettre en place les plans d'action، شنو هما لي بيرسبكتيف ديالكم. يعني اون جينيرال انا ما نقدرش نعطيكم كلشي، ولكن حاولت نقول لكم بدا غير لي باز اللي تقدروا تخدموا عليهم. نقولوا سالينا هاد لا بارتي ديال لو سوجي، غندوزو دابا الكونكلوزيون جينيرال. كونكلوزيون جينيرال غتهضروا على ليتود، شنو هي، شنو هما لي زوبجيكتيف اللي كانوا عندكم، شنو هما لي طاش اللي درتو، شنو هما لي فالور اجوتي اللي عطيتو هاد لو بروجي، وشنو هما لي ريزولطا لي بلو بيرتينون اللي خرجتو بهم، اهم لي ريزولطا اللي خرجتو بهم. غندوزو دابا سالينا من كونكلوزيون جينيرال. هاد دي ديتاي ضروريين. كنديرو مثلا خدمنا بزاف لي زابريفياسيون، غادي نديرو اون ليست دي زابريفياسيون. مثلا درت ابريفياسيون ا بي، يعني كدير دو بوين وكتكتب ا بي دو بوين. اشنو كتعني هاد ا بي؟ دير اون ليست دي زابريفياسيون اللي خدمتي بهم في لو رابور. اي بوي مثلا هنا كانوا مثلا دي نوسيون سبيسيفيك لهذيك لو سيرفيس اللي خدمتي به. مثلا كيخدموا بدي نوسيون سبيسيفيك، ما دي سامبول ولا شي حاجه، يعني كتكتبهم هنا وكتعطي لا ديفينيسيون اشنا هما هي، اولا دي تيرم اللي كيبانوا لك انهم صعاب وما مفهومينش كتكتبوهم هنايا وكتعطيو اون ديفينيسيون. يعني هذه انا بالنسبه ليا ماشي ضروريه، ولكن تقدر تكون ضروريه على حسب دي سوجي. كاين دي سوجي شويه معقدين فيهم دي تيرم شويه صعاب، كنفضل انكم تعطيو دي ديفينيسيون. غندوزو ثانيا لا ليست دي طابلو. نعم، لا ليست دي طابلو مثلا بطبيعه الحال لو رابور غادي يكون فيه دي طابلو. من الاحسن تعطيو لا ليست دي طابلو هكا بهاد الطريقه اللي تكون بيان اورغانيزي فيها يعني لي باج وكلشي. اي بوي ما كاينينش غير لي طابلو، ضروري غادي يكونوا لي فيغور، حتى لا ليست دي فيغور ستتا. المهم هو غالبا على حسب هاد لا ليست دي فيغور دي طابلو سوا كتكون في الاخر يعني من ورا لا كونكلوزيون، سوا كتكون من ورا اولا قبل من ورا لو سومير باردون. يعني على حسب لونكادرون ديالكم شنو غادي يقول لكم. شنو بقى لينا مثلا بقى لينا لي زانكس. مثلا رسمت واحد لو شيما، خدمته بواحد لا نورم. لانكس غادي ديروا فيه هاد الشيء. مثلا انكس ان تكتبوا فيه خدمته بهاد لا نورم اللي لو كونتوني ديالها هو هذا، اولا خدمت بلو شيما ديال لو بروسيدي كذا وكذا واللي هي هادي غنديروها في لانكس 2 مثلا. غيبقى لنا حاجه وحده وهي لا بيبليوغرافي. بطبيعه الحال لا بيبليوغرافي سوا خدمتو بدي سيت انترنت، سوا خدمتو بدي بوبليكاسيون سيانتيفيك، اولا خدمتو بلارشيف ديال لا سوسيتي، ولا خدمتو بدي رابور قدام. ضروري خاصها لا بيبليوغرافي تضم كاع هادوك لي سورس اللي خدمتو بهم. المهم كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا شويه واخا طولت عليكم. غندير واحد لا فيديو اخرى غادي نقول لكم كيف ما قلت لكم غندير فيها لا ميزون باج، يعني غتكون بسرعه. غندير فيها لا ميزون باج، يعني لا تاي اللي خصنا نخدموا بها، لا بوليس اللي خصنا نخدموا به، كيفاش خصنا نديروا لي زونتيت، لا نيميروطاسيون كيفاش خاصها تكون. المهم كنتمنى انكم يكون عجبتكم هاد لا فيديو. ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين، وشكرا على المتابعه. الله يعاونكم.